شكيت فيه، هو لابس مزيان والمظهر ديالو مزيان والهضره كيفاش يهضر، وانا شفت التليفون، شديت التليفون تنهضر معاه وتشرب اتاي، وكتبت لل chef de la PJ: اتصل بيا دابا très urgent، راني باغيك لابد لابد لابد. كتبت لي message وتندير هكا وتنلعب التليفون وتنعاود نكتب وتنهضر معاه. وكان شي ناس تيجيو يشريو ديك الساعة البومبات او تيساوموا، كانوا تيشغلوا عليا في الشوفه وفي النظرة وداك الشيء، وانا كنت نكتب. هو يصوني التليفون، صونا التليفون وانا نهزو وانا نقول: اي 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 مدام، اش بغيتي؟ اش بغيتي يا مدام؟ اش بغيتي؟ زعما مدام غيكون بيني وبينها واحد الحديث خاص. وانا نوض من حداه باش ما يسمعش الهضرة ديالي انا ومدام، ومشيت. هو ماشي مدام، راه ال chef de la PJ اللي درت ليه message. ومشيت حتى حدا طوموبيلت هذاك وبقيت تنقول: الو، لاباس، بخير؟ تنهضر بعد منه. قلت لل chef de la PJ: اسمع، انا ها فين كاين، ها فين كاين، ها كاين في شارع محمد الخامس، صيفط لي الدراري، عندي واحد السيد مشكوك فيه، مشكوك فيه، مشكوك فيه. صيفط تيدعي بانه وكيل الملك وبانه نائب وكيل الملك، ولكن راه ما عجبنيش، صيفط لي الدراري. قال لي: هما جايين عندك. bien sûr الدراري غير تيدوروا في المدينه، كاين ال brigade de recherche، كاين là-bas، كاين الدراري اللي هما brigade touristique، الفرقة السياحيه، تيدوروا. هما صيفط لي الدراري، حنا جلسنا وما يجيو الدراري، هما يهبطوا. هبطوا، شافوا طوموبيلتي واقفه، عرفوها، داروا واحد دازو قدامي وداروا. من داروا تنقول انا: يا ربي فوقاش يجيو؟ انا كاديني بغي نمشي، نقول لي حبس في غادي. جاو الدراري، جاو الدراري، السلام عليكم. السلام. قال لي: سي خراز، اش كاين؟ قلت هذا السيد اعطيهم ديك البطاقة ديال وكيل الملك ونائب وكيل الملك. قال لي: اش الهضرة هذه؟ قلت له: اعطيهم البطاقه، اعطيهم اصاحبي، هذا ضابط الشرطه، اعطيهم. واش انت نائب وكيل الملك؟ اعطيهم البطاقة ديالك. ويدير هكا، وقف. bon، نعطيها لكم، هي في السياره. وناض السوارت. انا كاليتو كاليتو. هو يقول لي: واش ما ندخلش نجيب لكم الوراق من السياره؟ قلت له: حل السياره. هو يحلها وانا خديت السوارت، السيارة محلوله. جبد لنا الوثائق. قال لي: نجبدهم لكم بشوية عليك، ما تتعامل معايا هكا، عرف معاهم تتعامل، لا تعرف معاهم تتعامل، هاد براسك، عرف معاهم تتعامل. وهذه بزاف تيقولوها، من تيجي بوليسي يوقف واحد ويقول لي التعريف ديالك، تيقول له شي وحدين تيكونوا شوية مرض: وعرف معاهم تتعامل، هذا براسك، تحمل مسؤوليتك. تنقول ان رجال الامن ما يهمكش يقول معاهم تتعامل، بقى انت محترمه وهضر معاه بادب، ولكن طلب منه داكشي اللي بغيتي، البطاقة ديالك. غدا غادي نوريك، وغدا غتشوف، وغدا المحكمه، وغدا اعطيني الورقة ديالك، غدا نحيد لك الكسوه، اعطيني الورقة ديالك. بقى تقول غير المطلب ديالك، المطلب انت الطالب، ما تدخلش معاه في صراع او في شديه وتقليق. اعطيني الورقات ديالك، اعطيني الورقات ديالك. الحمد لله اليوم راه كاين الكاميرات وكاين الشهود وكاين كلشي. اعطيني الورقات ديالك، انا طلبت الورقات ديالك، الورقات ديالك او غتمشي معايا المركز، غتمشي غصبا عنك، انا باش توريني شكون انت. السيد كاليناه كاليناه، هو يدير الغلطة اللي ما خصوش يديرها. اش دار؟ قال لي راه في ال coffre، بغى يدور ال coffre ويهرب. هرب، قطع ال chantier، كان غيضرب واحد من الطوموبيل، هرب. شوف كلاخ، هو يتبعو الدري، شدوه، شديناه جايبينو ساكت، اي ان الراجل ما بقاش ديك الهضرة اللي كان تيهضر. شديناه وديناه، نكمل لكم بعجاله هذه القصة هذه. وديناه، لقينا عنده ملفات هزهم في السياره، ولقينا رجل مجرم من اخطر المجرمين، ولقينا نصاب كبير، لقينا واحد المجموعة تتعاونوا فيهم بعض الموظفين كانوا مساكن تيغلطهم في المحكمة او تيدور معاهم. وفي مكناس، الناس مكناس يتذكروا هذه. وجبناه ودخلت معنا الشرطة ديال مكناس وعطينا لهم، لان الجرائم اللي ديال تما اكثر من اللي عندنا حنا، حنا ما عندناش. مشى هو ومن معه، تقدموا امام السيد وكيل العام ديال مكناس. هنا علاش هضرت هذه الهضرة هذه؟ ان المظهر ليس معيارا او القول ليس معيارا. عرف راسك مع تهضر، وانا راه كذا، او شوف اللبسه ديالي، او كذا، انا راه فلان، انا فلان. لا لا، راه خصو يقبلها اي واحد، اي واحد يقبلها، واي واحد ينصاع رجل الامن ما يوقف عليه، وراه مصلحتك لان تتخدم الامن العام.